السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ولقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال. كيف ما كتشوفوا البنات، غنصيب معكم عصير ديال ال courgette اولا القرعة الخضراء، كل واحد وكي كيسميها. عصير كيجي بنين ورائع البنات، كنتمنى انكم تجربوه. عندي هنايا نص كيلو ديال ال courgette اللي هي طرية كيف ما كتشوفوا البنات، اللون ديالها خضر، ما غالياش. courgette كدير 5 دراهم البنات الكيلو. وعندي 3 ديال الفرماجات، وعندي واحد دانونه ديال ال pistache. ال pistache كيعطيها واحد le goût اللي هو زوين. وعندي واحد ال vanille، وعندي كاس ديال الماء كافيني باش نسلق فيه ال courgette. كنحيد ال courgette دوك الرويسات وكنقطعها دويويرات صغار باش كتسلق دغيا، ما كتاخذ ليناش وقت اللي هو طويل، 5 دقائق دغيا كتسلق الكورجيطه. البنات ما كناكلوهاش في الطاجين وما كناكلوهاش في الطعام، وليداتنا ما كياكلوهاش. من الاحسن اننا نديروها بطريقة اخرى اللي تعجب لوليداتنا وتعجبنا حتى حنا. انا راه كندير هذا العصير جوج مرات في السيمانة البنات. كيلو د ال courgette كافيني، والفوائد ديالها كثيرة البنات، ما يمكنش نحرموا راسنا منها. كتحد من ظهور اعراض الشيخوخة وكتعطي للجسم الطاقة، والبنات اللي بغاو يضعفوا راه كتعطي احساس بالشبع. كيف ما شفتوا هنا راني درت كاس ديال الماء وغادي نديرها تسلق ومن بعد نرجع معكم. كيف ما كتشوفوا معايا هنا كنوريكم الحليب جامد البنات، ضروري كيخصو يكون جامد باش دغيا باش كيجينا العصير بارد، لان ال courgette سخونة. كيف ما كتشوفوا باقي الفوار كيطلع منها. ضروري انك ديري الحليب جامد. تكوني كنجبد انا الحليب فاش كندير ال courgette تسلق، كنجبد الحليب كنحطو. علاش ما كتسلق ال courgette الحليب ديالي كيتطلق واحد شوية. هنا كنزيد النص ديال نص سيترو على داك نص سيترو اللي درت جامد. الكورجيطه البنات كيقوي لينا النظر بالنسبة للوليدات الصغار، وهذه حاجة اللي هي زوينة بزاف، زيادة على المذاق ديالو الرائع البنات. كيجي المذاق ديالو قريب من المذاق ديال l'avocat، يقدر الواحد يشربو ويصحاب ليه راه تيشرب l'avocat. و l'avocat اختي دابا راه غالية، راه كدير 35 40 درهم للكيلو، ما حازناش ليها، بركة علينا غير العصير ديال ال courgette راه صحي ومفيد وكيجي واعر في المذاق ديالو. كيف ما كتشوفوا معايا راه درت 3 ديال الفرماجات، وكندير ال vanille وكندير دانونا ديال ال pistache، هي اللي كتعطينا داك le goût الواعر اللي كيكون في هذا العصير. وكندير 4 المعالق ديال السنيده كافيين، راه اللي بغى يزيد الحلاوة يزيدها، واللي ما بغاش يكثر الحلاوة داكشي على حسب الاذواق. انا راه نسيت ما درتش السنيده هنا فاش كنت كنخلط حتى خويتو، عاد تفكرت ودرت السنيده. راني دابا عاد كندير السنيده حيت قلت لكم نسيت قبيلة ما درتهاش. كيف ما كتشوفوا البنات العصير ديالنا راه كيجي ثقيل، واللي بغات دير اطرو ديال الحليب راه كيجي خفيف شوية على هكا، واللي بغات دير غير نص سيترو، النص ديال نص سيترو الاخر يعني نص وربع ما عرفتش كي غندير نشرح لكم. عرفتي راه كيجي فن البنات، كيجي بنين. انا راني كندوق وكنقول لكم راه واعر وزوين، جربوها البنات وما غاديش تندموا. وكيجي بارد البنات وساهل في التحضير، دغيا كيوجد. وهادشي اللي كاين البنات. الا عجبكم الفيديو كنتمنى انكم تكثروا من les likes والكومونتيرات وتبارطاجيو الفيديو باش حتى انا نتحمس ونبقى نحط لكم فيديوهات. bye bye عليكم، الى فيديو مقبل.